السلام عليكم جماعة الخير، كي راكم دايرين؟ اليوم اليوم الثاني، شاطئ الرائع الجميل الكاف الأصفر. الكاف الأصفر هذا رائع جدا، بلاصة نقية، بحر ما شاء الله نقي، شاطئ تاعها نقي. لكن نوريكم واحد الميزة فيه، ميزة شابة. اروح نوريكم واحد البلاصة شابه بزاف، وهي ميزة شابه اضافه للشاطئ تاع الكاف، الشاطئ الكاف الاصفر. عندك الطلعة تاعها شوية واعرة، الرملة دائما كما قلنا ذا القيس بعد الظاهرة يكون دائما رملة حامية، تما من الاحسن تكون لابس حاجة باش ما تنحركش. وراك طالع حبه حبه، وها راه بحرها وراك. حامية العزاء. بابا بابا بابا. عندك قاعدة هنا زينة، خطرات في ذا الوقت، خاصة ذا الوقت بعد الظهيرة، خطرات تحت ال parasol يكون مازال كاين الحمى. اللي ما عندهاش parasol قادر تكون ناسيها ولا تجي هنايا تريح، بلاصة برد الحال روعة. وعندك هنايا يعني تريح. هذه وقادر حتى انك تدوش كي تطلع من البحر، ما تبغيش تقعد فيك ذاك الملح، تضرب لها دوش ايا تطلع. بارد بارد. واو. Very good. طيب ثم كاسكيطة. هيا الشبيبة روح تشربوا، روح روح. هاي اشرب وروح ريح هنايا. هاي بلاصة. اطلق روحك هنا، اطلق روحك، راه البرد. مكيف هوائي طبيعي. على هذا المنظر نقول لكم تبقاو على خير، وفي عطلة أخرى وفي رحلة أخرى إن شاء الله. هذه هي، تبقاو على خير جماعة الخير. هيا مصطفى، عجبتك الرحلة مصطفى؟ رائعة، تحفة. بصحتك خويا، بصحتك. نقول لك الله يحفظك خويا، الله يعطيك كل خير، وما تمشيش تالية إن شاء الله. إن شاء الله، إن شاء الله خويا. ربي يحفظكم. امين يا رب. شبيبة ما شاء الله. الحمد لله يا رب. الحمد لله يا رب. الكردينه لي زونسيان يا. طرررررر.